كده زي ما انتم شايفين. وادي الفتحه الثانيه بتاعتي، الفتحه الثانيه زي ما انا قلت بفصل اللي تحت وباخد الراق اللي فوق بس ولحد الخياطه بالظبط. خلاص كده كده انا فتحت، بقت عامله معايا ايه؟ عامله معايا 7. عامله معايا ايه؟ 7. طيب هنعمل ايه؟ هنمسك البشليك الصغير، البشليك الصغير الاول ده وهنشتغل عليه. لو انتوا يعني عايزين الدنيا تطلع مظبوطه اكتر واكتر بتكوا ده الاول كده، تبخوا ميه وتكوا من هنا الاول، والمكوه الخياطه تبقى باينه مايله الناحيه دي لجوه كده. تمام؟ لو انتوا مش متمكنين او عايزين الشغل بتاعكم يطلع احسن واحسن واحسن بقى بنعمل بعد كده هنتني البلطه بتاعتنا كده، وايدينا بقى تبقى شاده فين؟ ايدينا تبقى شاده من تحت، من تحت كده. تمام كده؟ ايدينا تبقى شاده من تحت زي ما انتم شايفين كده حضرات اهوت. بشد بايدي من تحت وبظبط بايدي من فوق يا دوب شادد من تحت واظبط من فوق. البنده اللي احنا او البشيك اللي احنا بنعمله ده، اي خياطه اي حاجه تظهر قدامكم كده بتدخلوها جوه يا جماعه علشان ما تبقاش عامله شكل وحش قدامكم. شفتوا انا شادد من تحت. خلاص كده بنطلع لحد الاخر كده زي ما احنا ماشيين اهوت. بالشكل ده طلعت للاخر. تمام؟ شلنا الزياده دي. شوفوا البنطه بتاعتنا عامله ازاي، مريحه ازاي، ولا اي تشريب ولا اي حاجه خالص. عامله ازاي لسه ولا كوينا ولا عملنا اي حاجه. تخيلوا بقى بعد المكوى. هي دي الطريقه يا جماعه يعني الافضل لعمل البشليك. تمام؟ دي الطريقه الافضل لعمل البشليك. بعمل ايه بقى هنا؟ ركزوا معايا كده، ركزوا معايا كده يا شباب، واحده واحده اقرب لكم الصوره علشان تبقى الحته دي واضحه لكم احسن واحسن. بصوا هنا انا عندي السبعه بتاعتي اهي، السبعه بتاعتي اهي. بجيبها كده. تمام؟ وبحط الثانيه البشليك الصغير فوق منها، فوق منها كده. تمام؟ عملنا كده. تمام؟ السبعه جبناها لورا والبشليك الصغير فوق منها. تمام؟ وعملنا تثبيته كده صغيره اهو. ثبتنا البشليك وشيلنا الزياده دي عشان ما تعمل لناش اي تخان. خلاص كده شيلنا الزياده دي عشان ايه؟ ما تعمل لناش اي تخان. نيجي بقى نخش في المرحله الاهم، المرحله الاهم بتاعتنا، وتركزوا بقى في الحته دي. يعني يفضل ان انتوا تكووا دي الاول. هيفضل ايه؟ ان انتوا تكووا دي الاول، تبخوا عليها ميه علشان تبقى الدنيا سهله معاكم. بصوا انا هنعمل ايه؟ بصوا كده يا حضرات، شوفوا انا عملنا ايه؟ كسرنا دي كده، كسرنا دي كده تاني بالراحه، وعملنا دي كده. تمام كده؟ بسحب من تحت شويه دول على اساس انها تبقى وانا بخيط ما تفوتش مني من تحت. وانا بخيط ايه؟ ما تفوتش مني من تحت. وفي نفس الوقت العرض بتاعي ده اهو يغطي البنده هناك، يغطي الايه؟ البنده هناك. عايزين تجوها الاول ماشي، عايزين تعملوا كده ماشي. البنده دي مغطيه، ممكن تبقى صعبه عليكم شويه في البدايه، بس يعني دي افضل طريقه ليها، طريقه سهله جدا. بصوا انا بريح بقى ازاي؟ بصوا بريح ازاي؟ يعني بريح كده. صغر الصوره بقى علشان تبقى الدنيا واضحه لكم احسن شويه. بصوا انا بريح ازاي؟ اي نسل ولا اي حاجه بتدخلوه جوه، بريح كده علشان البنده بتاعتي كلها تبقى مظبوطه. وبشد من تحت ايدي دي، بشد بيها من تحت كده. تمام؟ علشان الدنيا ما تبقاش عامله تكعكه معايا او كرمشه او اي حاجه اهو. وعلى اخر الخياطه بتاعتي، على اخر الخياطه بتاعتي ايه اللي هي دي يا دوب بعدها على طول مباشره هعمل ايه؟ هخيط. بشد اهوت واحنا ماشيين مع بعض خطوه خطوه، ومش هتيجي معاكم من اول مره. الطريقه دي طريقه سهله جدا، بس مش هتيجي معاكم من اول مره. عادي ما تيأسوش، ما تيأسوش. عايزين تكوها الاول كوها الاول، هتكسروا على الوضع ده كده وبعدين تدوسوا عليه اهو.
ان شاء الله هقدم لكم طريقه البنده المكشوفه برضو. يعني ايه؟ يعني هي تبقى اسهل بكتير من دي ليكم. لو جينا عملنا كده، لو جينا عملنا دي كده، هنلاقوا الدنيا معانا ايه؟ ادي البنده المغطيه اهي، تمام؟ وهيبقى شكلها جميل. البنده برضو المكشوفه هعملها لكم ان شاء الله واقدمها لكم بطريقه سهله، تبقى اسهل من دي بكتير، وليها طريقه انا اعملها بيها تبقى جميله. انا هشيل بس حضرات من اهوت من هنا كده، انا هشيل سنتي واحد كده ولا 2 سم كده بالطريقه دي، ما تكتروش علشان لما تيجي تقلب ما تلاقوش الدنيا باظت معاك، يا دوب سنتي واحد، تمام؟ وبرضه هشيل بايدي من تحت زي ما انا ماشي، زي ما انا ماشي اهو، شيل بايدي من تحت اهو كده، نشيل بايدينا من تحت وننزل الابره واحده واحده، لان البشتيك ده يعتبر مرحله مهمه جدا. ده يعتبر هي المرحله الاصعب في الجلابيه، هي المرحله الاصعب في الجلابيه. بصوا بقى حضرتك اكنكم انتوا بتركبوا البنطه على بعضها كده اهو، بنزل اخر حاجه في الخياطه فين؟ في البنطه بتاعتي فين؟ اهي اخر حاجه الخياطه في البنطه بتاعتي اهي، اهي تمام، اهي الماركه اهي، تمام؟ هقف لحدها، هقف لايه؟ لفين؟ لحدها اهو، برضه ايدي شاده منين؟ من تحت، ووقفت كده. بصوا بقى، وقفت كده وجيت مثبت الابره وجيت لافف المكنه بتاعتي اهو، لفيت المكنه بتاعتي ورحت جاي يا دوب ايه؟ طالع يا دوب طلعه صغيره كده، ما تطلعوش للاخر خالص، سيبوا نص سم كده ما تجوش ناحيته علشان البنده ما تعلقش معاكم. بصوا بقى كده هتلاقوا البنده بتاعتنا بقت عامله ايه؟ هنركب البنده بتاعتنا دي على البنده اللي تحت، هجيبها لكم دلوقتي وهوريكم الشكل العام، هتلاقوها ايه؟ تحفه. بصوا شوفوا الشكل العام بتاعنا عامل ازاي. بصوا كده اهو. هنعمل ايه بقى هنا الاول قبل ما نروح نكوي؟ نعمل حاجه بسيطه، نعمل حاجه بسيطه اهو. بصوا هنا طبعا ايه؟ هنا هشيل الزياده دي كده لحد فين؟ لحد هنا كده، خياطه اهي، خياطه اهي، طلعت بعديها بشويه ورحت جاي شايل الزياده دي كده، تمام؟ خالص مش عايزها. ركزوا في الحته دي لا تبوظوا الدنيا بالله عليكم. وجيت عامل ايه هنا كمان مقص هنا، يعني مقص هنا ومقص هنا. لما عملت المقص اللي هنا انا سايب حوالي ايه؟ حوالي نص سنتي. لما عملت المقص اللي هنا، ثواني علشان الدنيا تبقى واضحه. لما انا عملت المقص اللي هنا اهو، المقص اللي هنا بصوا كده انا سايب نص سنتي. ثانيه واحده، ثانيه واحده، كل الحكايه عشان الصوره تبقى واضحه لكم يا جماعه. لما عملت هنا انا سايب نص سنتي وشلت من هنا من جنب الخياطه على طول، اصبح ان البنده بتاعتي خلصت خالص. تعالوا نقويها بقى وهنلزق حته فسلينه صغيره كده، هتبقى هنا كده في المنطقه دي، ونشوف الشكل العام بتاعنا عامل